ازيكم عاملين ايه؟ معاكم محمد شعراوي على قناة اليوتيوب. من فضلكم متفعلش الجرس يفعل الجرس وتدوس اشتراك ولايك وشير ويلا نبدأ. النهاردة ان شاء الله اتكلمنا الفترة اللي فاتت في كتاب البحر الرائق في الزهد والرقائق، تمام، تأليف محمد فريد. والنهاردة هنكمل اللي احنا تابعناه، تمام، من اول الاخلاص ومتابعة السنة وشرطان لقبول العمل. اتكلمنا عن النية واتكلمنا عن الاخلاص، اتكلمنا ازاي ان النبي عليه الصلاة والسلام اتكلم عن هذا الكلام، تمام. والنهاردة ان شاء الله هنتابع السلسلة في الحلقة التانية في متابعة السنة، تمام. الشرط الثاني لقبول العمل يا جماعة ان يكون العمل مطابق لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، تمام. لحديث عائشة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد، تمام. وفي رواية لمسلم: من عمل عمل ليس عليه أمرنا فهو رد. يعني ايه يا جماعة الكلام ده؟ الإنسان دايما يا جماعة ينوي النية والعمل ومتابعة سنة الرسول عليه الصلاة والسلام، تمام، وتكون النية صافية ان هو عامل الحاجة دي لله عز وجل وليس لرياء وليس لغيره، تمام. وفي حاجة كمان يا جماعة لازم لقبول العمل ان كل عمل ده مطابق لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، ما يكونش مخالف لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، تمام. ده شروط برضو لقبول العمل غير النية، ان انت يكون موافق لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، تمام. وهذا الحديث اصل عظيم من اصول الاسلام. ليه بقى؟ فكما ان حديث الاعمال بالنيات ميزان الاعمال، يعني حديث الاعمال بالنيات وميزان الاعمال في باطنه، فهو ميزان الاعمال في ظاهره. فكما ان كل عمل لا يراد به وجه الله تعالى عز وجل فليس لعامله فيه ثواب. يعني الانسان اللي ما يبقاش رايد وجه ربنا عز وجل في هذا العمل فهو ليس متقبل منه، تمام، لعامله فيه ثواب. فكذلك كل عمل لا يكون عليه امر الله ورسوله فهو مردود. وكذلك برضو اللي ما يطبقش سنة النبي عليه الصلاة والسلام، ما يطبقش ربنا وسنة النبي عليه الصلاة والسلام، أكيد مش مقبول، تمام. فهو مردود على عمله. فقوله ليس عليه أمرنا إشارة، تمام. لو تفتكروا إن أنا قلت لكم من عمل ليس عليه أمرنا فهو رد، بيكمل لك أهو بيقول لك ليس عليه أمرنا، إشارة إلى أن أعمال العاملين كلها ينبغي أن تكون تحت أحكام الشريعة، تمام. فتكون أحكام الشريعة حاكمة عليها بأمرها ونهيها. يعني لازم ده كل ده يكون تحت أحكام الشريعة، تمام. ف يعني الإنسان لازم إيه؟ يطبق الشريعة قايل عليه الشريعة الإسلامية الحنيفة، تمام، تحت أحكام الشريعة، فتكون الأحكام الشريعة حاكمة عليها، تمام، بأمرها ونهيها، إن هو يمتثل ليها يعني، تمام. فمن كان عمله جاريا تحت أحكام الشريعة موافقا لها فهو مقبول، تمام. ومن كان خارجا عن ذلك فهو مردود، يعني مش متقبل منه طبعا أكيد ومردود ليه. وقد أخبر النبي عليه الصلاة والسلام عن السبيل التي ينبغي للعباد أن يسلكوها حتى لا يكونوا يوم القيامة من المغبونين. يعني إيه المغبونين يا جماعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم بيقول لك في الآية: والذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، تمام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث العرباد بن سارية: فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين من الراشدين، تمام، فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجز، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وطبعا كل ضلالة في النار، تمام. فإنما يعني حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام بيقول العرباد بن سارية ان النبي عليه الصلاة والسلام بيقول ان اللي هيعيش منكم هيوجد اختلاف كتير جدا من بعدي. طب انت علينا بايه يا رسول الله؟ علينا بسنة، علينا بالله عز وجل وبسنة رسوله، تمام. علينا بسنة الرسول عليه الصلاة والسلام وسنة الخلفاء الراشدين المهدي الراشدين من بعده، تمام. فلازم احنا نتمسك بقى ونعض عليها بالنواجس. يعني لو طلت ان انت تعد عليها باسنانك الاتنين كده امسك ثبت،
تمام. واياكم ومحدثات الامور فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. يعني بناء على البدع والضلاله والحاجات دي كلها وبيبين لها. فهذا اخبار منه صلى الله عليه وسلم بما وقع في امته من بعده من كثره الاختلاف في اصول الدين وفروعها في الاعمال والاقوال والاعتقادات والحاجات اللي بتحصل دي. يا جماعه الزنا انتشر بطريقه غير طبيعيه وبقى ما فيش عدم حياة وبقى الشذوذ كتير جدا. فيا جماعة يعني في اختلاف كتير جدا. يعني احنا في زمن القابض على دينه كالقابض على حجر من النار. تمام. وهذا موافق لما روي عنه من افتراق أمتي على بضعة وسبعين فرقة. فعلا في السنية وفي الشيعية وفي الكردية وفي الدرزية وفي كذا حاجة يا جماعة، وفي السلفيين وفي اللي مش عارف ايه وفي الجماعة وفي السنة يا جماعة. لا يا جماعة، احنا الدين الإسلام دين واحد. دين الإسلام دين واحد يا جماعة. تمام. وإنها كل تمام. بيقول لك من افترق في أمتي على بضع وسبعون فرقة وإنها كلها في النار إلا واحدة هي ما كان عليه وأصحابه. ففي هذا الحديث أمر عند الافتراق والاختلاف في التمسك بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. والسنة هي الطريق المسلوك. تمام. فيشمل ذلك التمسك بما كان عليه هو وخلفاء الراشدين من الاعتقادات. تمام. والأعمال والأقوال. وهذه السنة الكاملة. ولهذا كان السلف لا يطلقون اسم السنة إلا على ما يشمل ذلك كله. وقوله عضوا عليها بالنواجذ كناية عن شدة تمام التمسك بها. والنواجذ هي الأضراس زي ما قلت لكم يا جماعة. الأسنان لو تفتكروا في البداية قلت لكم النواجذ بسنانك. تمام. التمسك بها والنواجذ هي الأضراس. وإياكم محدثات الأمور فإن كل تمام بدعة ضلالة. تحذير، افهموا معايا يا جماعة، تحذير للأمة من اتباع الأمور المحدثة تمام والمبتدعة. وأكد ذلك بقوله كل بدعة تمام ضلالة. تمام. كل بدعة ضلالة. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه كان يقول في خطبته إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه عليه الصلاة والسلام. زيد النبي صلى. عايزينها سكر بقى زيادة. صلى عليه تاني. تمام. وشر الأمور محدثات وكل بدعة ضلالة. فقوله كل بدعة ضلالة من جوامع الكلام لا يخرج عنه شيء وهو أصل عظيم من أصول الدين شبيه بقول صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا تمام في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. لو تفتكروا قلت لكم الحديث ده الصفحة اللي فاتت تقريبا. فكل من أحدث شيء تمام ونسبه إلى الدين. يعني مثلا أروح أكسر مش عارف كذا ولا ده الدين. لا طبعا مفيش الكلام ده. احنا دين واحد وأمة واحدة وبلد واحدة. لازم كلنا نبقى إيد واحدة كده. تمام. محدش يفرقنا. كلنا واحد. كلنا واحد. الدين أمرنا باحترام الأديان. نحترم المسيحية بص نحترم كل الأديان. كلهم اخواتنا وحبايبنا. بل بالعكس لو في حاجة انت تحوش عنه وتكون مدافع عنه وعن شرفه ديننا أمرنا بأننا نحميهم ونجيب لهم حقهم كمان. تمام يا جماعة. احنا بلد واحدة. مصر بلد واحدة. تمام. تمام. ونسبه الى الدين ولم يكن الله اصل الذي يرجع اليه فهو ضلاله والدين بريء من. شوف الدين بريء من اللي يعمل حاجه غير اللي قالها النبي وسنته. تمام. الدين بريء منه. تمام. ولم يكن له اصل يرجع اليه فهو ضلاله والدين بريء منه سواء ذلك في مسائل الاعتقادات او الاعمال او الاقوال الظاهره والباطنه. شوف يا جماعه شامله. واما ما وقع في كلام السلف من استحسان بعض البدع فإنما ذلك في البدع اللغوية لا الشرعية. يعني مثلا زي السبحة. بالسبحة ماشي على ايدك ماشي. يعني مثلا كان بيقول لك زمان كان يعني بيقول لك كان في احد من الصحابة كان بيقول سبحان الله 100 الحمد لله 100 بالزلط. فانا فرح النبي. تمام. فقالوا انها بدعة حسنة. بدعة بس حسنة وبيذكر ربنا. حاجات اللي هي انتوا فاهمين يا جماعه. وانا لا اعلم شيء. انا جايب لكم من كتاب الرقائق بتاليف احمد فريد. تمام. انا ما بجيبش حاجه من عندي. تمام. المهم اما مواقع في السلف استحسان بعض البدع فانما ذلك في البدع اللغويه لا الشرعيه. فمن ذلك قول عمر رضي الله عنه لما جمع الناس في قيام رمضان على امام واحد في مسجد خرج ورآهم يصلون
كذلك فقال نعمة البدعة هذه. يعني بيصلوا بتاع داود التراويح مثلا، فراح معاهم قال لهم نعمة البدعة هذه. فهذا الفعل وإن لم يكن على هذا الوجه قبل هذا الوقت، وكان له أصل في الشرع يرجع إليه، فمنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحث على قيام رمضان ويرغب فيه، وكان الناس في زمانه يقومون في المساجد جماعات متفرقة. تمام. ووحدنا وهو يصلي صلى الله عليه وسلم بأصحابه غير ليلة، ثم امتنع من ذلك معلنا بأنه خشى أن يكتب عليهم فيعجزوا عن القيام بها. ومنها أن صلى الله عليه وسلم أمر باتباع سنة خلفاء الراشدين، وهذا قد صار من سنة خلفاء الراشدين. تمام. وقد روي أيضا أن الحافظ أبو نعيم بإسناد عن إبراهيم ابن الجنيد قال سمعت الشافعي يقول البدعة بدعتان: بدعة محمودة وبدعة مذمومة، فما وافق سنة النبي فهو محمود، وما خالف السنة فهو مذموم. أي حاجة تخالف السنة مذمومة ممنوعة منعا باتا. طب المحمودة خلاص بدعة حسنة زي التسبيح زي مش عارف كذا. تمام. واحتج بقول عمر رضي الله عنه نعمة، وقال ابن رجب رحمه الله ومراد الشافعي رضي الله عنه أن أصل البدع المذمومة ما ليس لها أصل في الشرع ترجع إليه، وهي البدعة في إطلاق الشرع، وإما البدعة المحمودة فما وافق السنة، يعني من كان له أصل من السنة يرجع إليه. تمام. وإنما هي بدعة لغة لا شرعا لموافقة السنة. يعني يا جماعة في بدعة محمومة وفي بدعة مذمومة. المحمودة ان انت مثلا ايه زي ما قلت لكم كده، ساعة ما راح قال هذه بدعة محمودة، هذه بدعة حسنة مثلا، ساعة ما قالوا كان بيعد الحصى 100 سبحان الله 100 والحمد لله 100. وفي تاني برضو بيقول لك ساعة ما عمر بن الخطاب اللي يحبهم في التراويح بيقول لهم هذه بدعة محمودة. في نفس الحاجة في حاجات ممكن وحاجات لا. تمام. المخالف لسنة الرسول لا، دي مذمومة. طب المطابق الحاجات اللي هي اللي مش موجودة أصلا، يعني مثلا التسبيح والحاجات دي السهلة لا، خلاص. تمام. وفي هذه الأزمان بعد العهد فيه بعلوم السلف يتعين ضبط ما نقل عنهم من ذلك كله، ليتميز به ما كان من العلم موجود في زمنه وما أحدث في ذلك بعده، فيعلم بذلك السنة من البدع. وقد صح عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال إنكم قد أصبحتم اليوم على الفطرة، وإنكم ستحدثون ويحدث لكم، فإذا رأيتم محدثة فعليكم بالعهد الأول. وابن مسعود قال هذا في زمن الخلفاء الراشدين. تمام يا جماعة. وروي ابن حميد عن مالك قال لم يكن شيء تمام من هذه الأهواء في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. تمام. وأبا بكر وعمر وعثمان، يعني الحاجات دي في حاجات ما كانتش في عهد النبي عليه الصلاة، يعني في عهد عليه الصلاة والسلام وفي عهد أبو بكر وعمر وعثمان. تمام. وكان مالك يشير بالأهواء إلى ما حدث من التفرق في أصول الديانات، الشيعي والكردي والدرزي ومش عارف العدوي. يا جماعة احنا واحد، الدين دين واحد، احنا ليه متفرقين؟ تمام. إلى ما حدث من التفرق في أصول الديانات من أمور الخوارج والروافض والمرجئة ونحوه والمعتزلة والمهجة مش عارف ايه حاجات اللي طالعة دي ونحوها، مما تكلم في تكفير المسلمين واستباحة دمائهم وأموالهم. لا طبعا يعني تمام. دم الإنسان مهما كان ممنوع يعني إن احنا نعمل حاجة تغضب ربنا. كلنا اخوات، ومهما كان الإنسان اللي عمله مش من حاجة تعمل حاجة فيه، دي روح ربنا خلقها، الروح دي غالية ما تتعوضش. تمام. فنتقي الله يا جماعة، ومهما كانت المصاعب بتقابلنا نمسك على ايدينا كده ونتقي الله ونتمسك بديننا ونتمسك بعلومنا ونتقي الله، ما نعملش حاجة تغضب ربنا ونخلينا في حالنا كده ونعيش بما يرضي الله. تمام. ملناش دعوة بحاجة ماليش فيها ما اتدخلش فيها، اللي ليا فيه بس اتدخل فيه. ليا كلام اتكلم، ماليش كلام اسكت، فلتقل خيرا او لتصمت. تمام. مش اي حاجة اتكلم فيها كده وخلاص وعمال على بطال شغال، لا، كل حاجة لها حدود، معرفش في حاجة ما اتكلمش فيها. تمام. واحد من التابعين بيقول لك جالي واحد بيقول لي يا شيخ الشوال الدقيق بيجيب كام رغيف؟ قال له ثانية واحدة.
راح فين؟ قال له اسالك الغباس. سال الغباس قال له 100 رغيف. فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. فانا ماليش في حاجه ما اتكلمش فيها. تمام. وفي تخليدهم في النار، وفي تفسيق الخواص هذه الأمة أو عكس ذلك من زعم أن المعاصي لا تضر أهلها، وأنه لا يدخل النار من أهل التوحيد أحد. أكيد طبعا في ناس تدخل النار، يعني ربنا يعوزنا جميعا من عذاب النار يا رب. اللهم نجينا من عذاب النار يا رب. قد أمر الله عز وجل باتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. سورة الحشر الآية 7. تمام. وقال تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سورة الأحزاب الآية 36. بل جعل الله عز وجل باتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم علامة على محبته عز وجل، فقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. آل عمران الآية 31. وقال الحسن البصري: ادعى ناس محبة الله عز وجل فابتلاهم بهذه الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وقال الزهري: الاعتصام بالسنة نجاة، لأن السنة كما قال مالك مثل سفينة نوح من ركبها نجا. تمام، يعني مثل زي سفينة نوح اللي يركبها ينجا. فاتباع سنة النبي بيقول يعني عليكم باتباع كتاب الله وسنة رسوله، ومن تخلف عنها هلك. اللي يتخلف عن سنة النبي كتاب الله وسنة رسوله يهلك. وعن سفيان قال: لا يقبل قول إلا بعمل، ولا يستقيم قول وعمل إلا بنية، ولا يستقيم قول وعمل ونية إلا بموافقة سنة صلى الله عليه وسلم. يعني لا يقبل الكلام اللي بتطلع منين، لا يقبل إلا بعمل. تعمل بقى. طب أنا هعمل بيه. ولا يستقيم قول وعمل إلا بنية. تمام، النية صافية. تمام. ولا يستقيم قول وعمل ونية إلا بموافقة السنة. تمام ماشي. تمام. فكده يا جماعه ايه اللي يستقيم قول وعمل الا بموافقه سنه الرسول صلى الله عليه وسلم. وعن ابن شواذ قال يا جماعه ان من نعمه الله على الشاب اذ نسك ان يوخي صاحب سنه يحمل عليه. وعن المعتمر بن سليمان قال: دخلت على ابي وانا منكسر، فقال لي: ما لك؟ قلت: مات صديق لي. فقال: مات على السنه؟ قلت: نعم. قال: وتحزن عليه؟ يعني انت بتحزن عليه؟ ده مات على سنة النبي عليه الصلاة والسلام، ما أفضلها وما أحسنها. وعن سفيان الثوري قال: استوصوا بأهل السنة خيرا فإنهم غرباء. الخيار في ذم والبدع والمبتدعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. تمام. قال ابن عباس رضي الله عنه: تبيض وجوه أهل السنة والائتلاف. تمام. وتسود وجوه هم أهل البدع والاختلاف. تمام. يعني أهل السنة هم اللي تبيض وجوههم وتسود وجوههم أهل البدع والاختلافات اللي احنا اتكلمنا عنهم، المترجية ومش عارف ايه والدرزية والعدوية والحاجات دي كلها. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: من رغب عن سنتي فليس مني. شفتوا يا جماعه الكلام؟ اللي يرغب عن سنه النبي عليه الصلاه والسلام فليس مني. تمام. فعايزين كلنا يا جماعه نتبع سنه الرسول صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انا فرتكم على الحوض. انا فرتكم على الحوض ولأنازع عن أقوام ثم لأغلبن عليهم فأقول: يا رب أصحابي فيقول: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. وفي حديث العرباد ابن سارية قوله صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. عن عبد الله بن مسعود: يعني يا جماعة البدع لا.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. يعني ما تبتدعوش يا جماعة إلا الابتداع، اتبعوا سنة النبي ما تبتدعوش في الدين وكده. وعن أيوب السيختاني قال ما ازداد صاحب بدعة اجتهاد إلا ازداد من الله عز وجل بعدا. وعن سعيد الكويري قال مرض سليمان التيمي فبكى في مرضه بكاء شديدا فقيل له ما يبكيك؟ تمام. أتجزع من الموت؟ قال لا، ولكن مررت على قدري فسلمت عليه فأخاف أن يحاسبني ربي عليه. لا إله إلا الله. وقال إذا رأيت مبتدع في طريق فخذ في طريق آخر. يعني لو شفت مبتدع في طريق، لا امشي انت من طريق تاني. شوف الحرمانية وصلت لحد فين. ولا يرفع لصاحب بدعة إلا الله عز وجل عمل، استحالة ولا أي حاجة. ومن أعان صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام. اللي يعين لصاحب بدعة يبقى أعان على هدم الإسلام يا جماعة. فإن قال قائل قد مدحت السنة وذممت البدعة فما السنة وما البدعة؟ يعني إيه السنة وإيه البدعة اللي إحنا اتكلمنا عنها؟ فإن نرى كل مبتدع يزعم أنه من أهل السنة. المبتدعين دلوقتي يقول لك إحنا من أهل السنة، من أهل مش عارف إيه. فالجواب أن السنة في اللغة الطريق. السنة في اللغة يا جماعة في الدين هو الطريق، ولا ريب فيه أن أهل النقل والأثر المتبعين أثر الرسول صلى الله عليه وسلم وأثر أصحابه رضي الله عنهم هم أهل السنة، لأنهم على تلك الطريقة التي لم يحدث فيها حادث، وإنما وقعت الحوادث والبدع بعد الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم. والبدع هي عبارة عن إيه يا جماعة؟ عن فعل لم يكن يعني على عهد الصحابة رضي الله عنهم فابتدع. والأغلب في المبتدعات أنها تصادم الشريعة بالمخالفات. يعني ما كانش في عهد الصحابة، حتى لو حصل برضو في عهد الصحابة وبعد الصحابة، تمام، وهي يعني مناقضة للشرع تماما يعني. وتوجب الطاعات عليها بزيادة أو نقصان. فإن ابتدع شيء لا يخالف الشريعة ولا يوجب الطاعات عليه حفظا للأصل والاتباع. وقد قال زيد بن ثابت لأبي بكر وعمر رضي الله عنهم حينما قالا اجمع القرآن كيف تفعلان شيء لم يفعله الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول ما جمعش القرآن، الصحابة اللي جمعوه عليه أفضل الصلاة والسلام، تمام. وعن أبي البختري قال أخبر رجل عبد الله بن مسعود أن قوما يجلسون في المسجد بعد المغرب فيهم رجل يقول كبروا الله كذا وكذا، اللي أنا قلت لكم في البداية يا جماعة، سبحوا الله كذا وكذا واحمدوا الله كذا وكذا. قال عبد الله فإذا رأيتموه فعل ذلك فأتني فأخبرني بمجلسه. فأتاهم فجلس، فلما سمع ما يقول قام فأتى ابن مسعود فجأة وكان رجل حديد فقال أنا عبد الله بن مسعود والله الذي لا إله إلا غيره لقد جئتم ببدعة ظلما ولقد فضلتم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم علما. فقال عمر بن عتبة استغفر الله. فقال عليكم بالطريق فالزموه ولئن أخذتم يمينا وشمالا تضلون ضلالا بعيدا. شوف حتى دي بيكبر وبيعمل بدعة، لا أقف. وعن الصحيحين عن ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي الظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. وقال أبو شامة عن مبارك عن الحسن البصري السنة والذي لا إله إلا هو بين الغالي والجافي فاصبر عليهم رحمكم الله فإن أهل السنة كانوا أقل الناس فيما مضى وهم أقل الناس فيما بقى، الذين لم يذهبوا مع الاضطراف في اضطرافهم ولا مع أهل البدع في بدعهم وصبروا على سنتهم حتى لقوا ربهم. فكذلك إن شاء الله فكونوا هؤلاء من أهل السنة والجماعة والطائفة المنصورة إلى أن تقوم الساعة. فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا منهم وأن يحشرنا في زمرته بمنه وكرمه، تمام. وأيضا فضل العلم والعلماء، تمام، فضل العلم والعلماء. قال تعالى شهادة الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. آل عمران.
الآية 18. تمام. دلت هذه الآية على فضل العلم وأهله من وجوه. الأول استشهاد العلماء دون غيرهم من البشر. تمام، يعني أنت تستشهد العلماء دون غيرهم من البشر. تمام، ده واحد. طب اتنين، اقتران شهادة العلماء بشهادة الله عز وجل شهادة الملائكة. يعني احنا اقتران شهادة العلماء دي بشهادة مين؟ ربنا عز وجل والملائكة. طب التالتة، ضمن استشهادهم وتزكيتهم وتعديلهم من الله عز وجل، فإن الله عز وجل لا يستشهد من خلقه إلا العدول. ومن